مرحبا. مرحبا حبيبي. منين جاي؟ من بغداد. من بغداد. شلون الاجواء؟ الاجواء تخبل للبصره الطيبين. شلون تشوف التحضير لبطولة الخليج؟ 100%، وان شاء الله فوز عراقي والبطوله عراقيه. ان شاء الله. 25 ان شاء الله عراقي. ان شاء الله. اليوم مباراة قوية ما بين المنتخب العراقي والمنتخب العماني، شلون تشوف الاجواء؟ هل المنتخب العراقي اليوم قادر على انه يخلي فد فارق بارضية الملعب؟ احنا قادرين بارضنا وجمهورنا والكادر التدريب الجديد الاسباني. المباراة اللي قبلها شفناها الودية امام الكويت كانت مباراة جيدة، منتخب قدم مباراة تستحق مباراة ان تكون نهائية، ان شاء الله نشوفها بعد التغييرات اللي اجراها المدرب، تعرف يريد اختبارات وكذا، فان شاء الله هاي اول مباراة لنا، ان شاء الله فوز ووراها البطولة لنا. زين، اليوم شنو توقعاتك؟ كل اختصار. توقعات راح ابكي. ليش؟ ما حصل التذكرة. مو مشكلة، هسه الشاشات موجودة، الناس كلها تقدرون تشوفون. شنو توقعاتك؟ المنتخب العماني من المنتخبات الصعبة حاليا، بس بدعم الجمهور المنتخب العراقي يقدر يفوز اليوم لو لا؟ والله اخر مباراة امام عمان ما حققنا فوز، تعرف تعادلات وكذا، فان شاء الله هاي المباراة 2-0 3-0 للعراق. منتخب عماني منتخب جيد، بس العراق قادر ان يفوز بارضه. منين عمي؟ انا من دياله. من ديالى، اهلا وسهلا بك. سلام بيك. شلون شفت الترحيب وشلون شفت البصرة بكل اختصار؟ والله الاجواء جميلة كلش، والملعب ما شاء الله تحفة معمارية، والاجواء يعني جميلة، واحنا مستمتعين بهالاجواء صراحة. المحافظة ديالى. ايضا من الديالى. اي نعم. شلون تشوف الاجواء؟ والله اجواء كلش حلوة، واليوم اعتقد هو عرس فرح لكل العراقيين، يعني مو بس الرياضيين، لان ما شاء الله البصرة منورة بالاعمار، ونشكر الحكومة المحلية والحكومة المركزية على الاعمار والترتيب البصرة وعلى المدينة الرياضية. هاي انت كنت تستحي. زين، شلون شفت الترحيب من البصرة؟ والله اهل البصرة اول ما تقول له اريد اندل فلان مطعم او فلان مكان يستقبلك، تعال بات يمي او تغدى يمي، واذا اقول له انا متغدي يقول لي اليوم عشاك يمي او بات يمي. والله يعني ما نعرف اي كلام قليل بحقهم. فعلا. ناس اهل كرم، اهل ضيافة، ونشكر اهل البصرة نيابة عن كل الجمهور، اشكر اهل البصرة جدا جدا. ان شاء الله. شنو توقعاتك اليوم؟ مباراة صعبة للمنتخب العراقي. هي المباراة كلش صعبة، بس احنا نتمنى الفوز للمنتخب العراقي، بس هو الفوز ان شاء الله لنجاح البطولة أكيد. اي، وتمامها بخير ان شاء الله. والله اتوقعها 2-1 للمنتخب العراقي ان شاء الله. ان شاء الله. المنتخب العراقي. ان شاء الله كل الجمهور اكيد ان شاء الله يفوز منتخبنا، وشكرا جزيلا لكم. على عيني وراسي.